هذا الاستعجال في الصلاة ناتج منين؟ ناتج أنه أريد أن أخلص، هم الصلاة هم على قلبي، بس أريد أخلص من عنده. ما أنظر للصلاة أنها مناجاة مع الله عز وجل، خير ومنفعة ورحمة وبركة على حياة الإنسان في الدنيا والآخرة. رسول الله في المسجد، شوف التعبير القاسي، بس النبي يريد يعلمنا. النبي قاعد بالمسجد هو وأصحابه، وطب واحد يصلي، بس جاي للمسجد ويصلي، خو هاي أمر إيجابي جميل هذا، لكن شنو؟ اجى يصلي من هاي الصلاة ركض ركض بسرعة بسرعة. باوع للنبي ايش قال لهم؟ قال لهم نقر كنقر الغراب. هذا غراب وينقر، ماكو فايدة. نقر كنقر الغراب، لو مات هذا وهذه صلاته مات على غير ملتي، ما يموت على ملة الإسلام. تارك للصلاة، هو ما تارك للصلاة، شنو شي يصلي بسرعة؟ يقول له نقر كنقر الغراب، بسرعة، الله أكبر، سبحان ربي، لا سبحان الله، بسرعة خلصت فضت، راح تلم سجادته. هاي إذا سجادة يجوز يخلي بس تربة حتى يخليها بسهولة ويشيلها بسهولة. واحد ثاني هم بزمن أمير المؤمنين سلام الله عليه، هم دخل للمسجد، هم يصلي بسرعة بسرعة. صاح لأمير المؤمنين من كمل صلاته، دز عليه، صاح له، قال له صلاتك كنقر الغراب سريعة، منذ متى وهذه صلاتك؟ ايش قد صار لك انت على هاي الصلاة؟ قال له منذ كذا، واي انا صار لي على هاي الصلاة. قال له امير المؤمنين لو مت وهذه صلاتك مت على غير دين ابي القاسم.